مازال كنهضر، المعارضة عرضت غير باش تعرض، ما كاينش سبب باش يحبسوا هذه المشاريع. المعارضة كانوا عندنا اربعة ديال les points اللي كاينين، جوج على شركة الازبال و جوج على شركة الازبال وواحدة على السبيطار باش يتعاود السبيطار ديالنا. ماشي سبيطار، كوري هذاك، ماشي سبيطار. وحنا ما نقدروش نخليو الناس موزان كل مرة يمشيو يهبطوا الفاس ويهبطوا الصفرو بفلوس. ما كانش عندهم الفلوس باش يمشيو للطبيب، ويمشيو يبقاو يركبوا في الطاكسيات باش يمشيو يدوزوا عند الطبيب ولا يمشيو للسبيطار. السوق النموذجي وجوج النقاط ديال شركة الازبال، بينا باش شركة الازبال غتبقى في إيموزار، وعاد دفتر التحمل ديال شركة الازبال. هاد النقاط ما دازوش. علاش؟ هي على حيت ما خصهمش يدوزوا، parce que المعارضة ما بغاتش تدوزهم. سي مصطفى، سمعنا ان طلبوك 50000 درهم مقابل الكفاله، ولكن انت رفضتي. Parce que ما درت والو، ما نخلصش كفاله. اللي بغاو يدخلوني الحبس. واخا، شنو هما الاجراءات التالية سي مصطفى؟ غنتقدم نهار الاربعاء ان شاء الله عاوتاني، وغنشوف واش غادي نخلص ولا غنمشي للحبس. مع السيد وكيل الملك؟ لا، الاجواء كان زوين، وكيل الملك زوين وظريف، لا عمرها دار، mais استشارات هما هادو دابا اللي كاين. نشكر المغاربة كنتي كلك حيوية ونشاط في الصباح، ولكن دابا ماشي مصطفى الخصم اللي كان في الصباح. Bien sûr، mais غتشوف القضية ما غادياش كيما خصها تكون غادية، كيبقى فيك الحال شويه، mais حنا مازال كنثقوا في القضاء ان شاء الله، وغيكون غير خير. دابا غنشوفوا نهار الاربعاء شنو غيكون. نهار الاربعاء غنتقدم عاوتاني، واش غنخلص 50000 درهم ولا غنمشي للحبس. نخلصها، ما بغيتش نخلصها. سي مصطفى، الدلائل سي مصطفى، الناس كيف عندي الدلائل ديالي، ان شاء الله غيكون غير خير. يلا تحية. دابا خرجت، عندي مهله ديال يومين ان شاء الله غادي.